अब आ रही है, अब आ रही है। जी स्टार्ट करें। शुरू हो जाएगी क्लास। सुना दो सुना दो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما فلما تا- فصل فلما فصل طالوت طالوت بالجنود आगे طالوت होके बोलो सही बोलो बैठो। طالوت फिर طالوت वही गलतियां कर بالجنود रहे हो। قال إن الله फिर क्या कर रहे हो यार। مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده بيدي فشربوا بيدي منه क्या बोलना है بيدي। بيده जी। بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا به لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين ليظنون يظنون يا है أنهم या يظنون يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين فلما برزوا لجالوت وجنوده وجنوده قالوا ربنا وجنوده وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعدهم ببعد فسادت الأرض لفسدت ولا الأرض ولا لفسدت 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 الأرض ولكن الله ذو فضل ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق بالحق किस तरह। بالحق وإنك لمن المرسلين تلك الرسول تلك الرسول فضلنا تلك الرسل بعدهم تلك الرسل कैसे बोले। تلك تلك الرسل فضلنا بعدهم على بعد منهم من كلم الله ورفع بعدهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الذين ولو شاء الله ولو شاء من الله بعد ما ولو شاء الله
ولو شاء ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين بس آمنوا بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم अब الله ध्यान से सर की तरफ देखना। الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة ولا شفاعة ولا كافرون والكافرون والكافرون هم الظالمون الله الله لا لا إله سنة. الله لا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا إله الله لا إلا إله هو إلا هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات له وما في ما في الأرض السماوات وما في الأرض. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. لا إكراه في الدين في الدين في الدين من في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك فقد استمسك بالعروة فقد استمسك بالعروة الوثقى لا بس انفصام सुने فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. जी पढ़िए. فمن يكفر ومن يكفر بالطاغوت بالطاغوت ويؤمن طا طا को बोल पड़े بالطاغوت
بالطاغوت بالطاغوت ويؤمن بالله بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة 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 الوثقى لا نفر لا لا انفصام لا لها انفصام فصاني لا انفصام لها لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور पढ़े पढ़े الله ولي الله الذين ولي الذين الله ولي الله الذين الله آمنوا पढ़े الله الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من من الظلم من الظلمات من من الظلمات من إلى الظلم النور एक मिनट والذين एक मिनट من الظلمات إلى من النور الظلمات क्या कर रहे हैं यहाँ से पढ़े वल्लदीन من कफरू الظلمات अवलियाहुम إلى الطاगूत النور युखरिजूनहुम मिनन नूरि इला ज़ुलुमात यहाँ से पढ़े वल्लदीन والذين كفروا أولياء أولياءهم الطاغوت طاغوت तगूत नहीं يخرج طاغوت طاغوت يخرجونهم من النور إلى إلى الظلم الظلمات إلى إلى الظلمات إلى الظلمات أولئك أولئك أصحاب أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. जी आगे देखें ألم تر إلى الذي ألم تر إلى حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك पढ़िए ألم ترى من آتاه ألم الله ترى إلى الذي الملك यहाँ से पढ़ेगा ألم تر ألم تر إلى الذي هج حاج إبراهيم إبراهيم حاج حاج حج जी إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ إذ قال إبراهيم إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت जी पढ़े إذ قال قال إذ قال إبراهيم إبراهيم إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت ويميت قال ويميت قال أنا أحيي وأميت أنا أحيي أنني أنا أحيي وأميت قال أنني أنا أحيي أنا That's me أنا I أحيي وأميت जी قال قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر पढ़िए
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها أو أو كالذي أو كالذي مر على قرية وهي خاوية خاوية على عروشها قال أنا أنا يحيي يحيي أنا أنا يحيي أنا يحيي هذه الله लॉ नहीं है, लफ्ज بعد अल्लाह के नाम को موته बारीक पढ़ना है, थिन पढ़ना है, क्योंकि उससे पहले वाले लेटर के नीचे जेर है, हा के नीचे जेर है। हादिहिल्लाहु هذه هذه الله लाहु, بعد موته الله लॉ नहीं है, بعد ला है, موته ला। हादिहिल्लाहु, हादिहिल هذه الله हादिहिल्लाहु هذه هذه الله بعد موتها فآته فأماته الله الله مئة عام ثم بعثه। مئة यहाँ से पढ़े, पढ़े। فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت